السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اولا حبيت نقول لكم ميرسي على les messages تاعكم، شكرا، يعطيكم الصحه. الناس يتقلقوا عليا، j'ai reçu beaucoup de messages و les appels لهنا، j'ai pas pu répondre، لا غالب عيان شويه، très fatigué. واليوم pourtant ما خدمت، اليوم رانا off، mais bon والحمد لله، يعني بصحة جيده، ما تقلقوا روحتكم ما والو. انا اليوم بالك مانيش مليح، غدوه نعاود نولي لكم en force. Mais bon, des fois y a des trucs اللي يقدروا يصراو لك، ماشي ما تتقبلهمش، تغيظك عمرك، malgré que جميع حاجة تجي من عند ربي مرحبا بها، mais voilà شغل ضيق لك، surtout كي تعرف روحك انه انت انسان. انا ملي كنت صغير، نقولها لكم قبل ما نولي زعما بالك هكا الناس تعرفني et tout، ملي كنت صغير انسان نحب نضحك، نقصر، نحب نضحك الناس. ملي كنت بكري بكري شوي comme ça. Après malgré كنت تحب الخير للناس، تحب تشوف كاع الناس فرحانين et tout هكذاك، ويجوك امور هكذا يقيسوك بهذا ابتلاء. Mais نقولوا الحمد لله يا ربي، ما تقلقوش روحتيكم، غدوه نولي en force. Mais حبيت هكذا nous poser شوية شغل زعما مقبله، malgré زعما كنت مورا كي نقول لكم بحر، mais سييت زعما نعصر روحي كش ما نخرج حاجة تضحك، سييت mais عصرت روحي عصرت روحي، خفت كش ما تخرج حاجة واحدة اخرى ولا حاجة تضحك ما خرجتش. En tous les cas عادي، c'est des trucs qui arrivent وتغيدك عمرك، surtout que اليوم زعما الحد، والحد حنا ال off، ما تورنيناش اليوم، mais bon normal عادي ومكتوب ربي. وحبيت نقول لكم برك بلي في هذه البلاد والله العظيم كاين عباد les hommes وحيعقلوا روحتهم. نقول لكم وحقكم، ربي يحفظكم كاع كيما راكم. Et puis voilà, sinon غير ماشي زعما باكو تقول زعما حاجة sentimentale ولا حاجه، c'est des trucs qui arrivent dans la vie هكذا. انت انسان تحب تضحك، تحب المهنة تاعك، تتسي تفرح وتدخل الفرحة في وجوه الناس ولا c'est même كي يشوفك واحد مريض كعبك من داك يشوفوني des gens malades كيشوفوني يسولاجي، وانا هذاك هو ال plaisir تاعي. Mais malgré ça, mais bon خلاص ما كان والو، مريح في الحومه، tout va bien، خلوي. بصح اسمح لي، كاين واحد la catégorie في les commentaires كيفاش راهم حابين يعرفوا بال détail، هذوك شنو يكتبوا لي، قريب يبكوا: يا مروان قلنا يرحم بابك ما صرا، احكي لنا بال détail. واش يكون حابين نحكي لكم؟ نقول لكم زعما جات جايزة خالتي ما ضربتها بصباط، جات جداتي ضربت يما ب coup de pied العين، وبعد جا خالي جبد مونتاكو، جا ولاد خالي ضربهم coup de pied، طيرهم بالكون، طاحوا زوج بر. ماشي ما نحبش نحكي واش صرا، normal حاجة صارت لي، un problème اللي صرا لي في l'extérieur، يعني بعيدا عن العائلة تاعي، نحيي العائلة تاعي، في l'extérieur يصراو مشاكل et puis voilà. كاين عباد حابين les détails، زعما كون حابين نقول لكم كنت قاعد في الدار ومن بعد جات خالتي ضربت مع الجاره، ومن بعد خالتي عضتني في الجاره، ومن بعد خالتي نحاتني في الجاره في فمها، ومن بعد بلعاتهم، بعد سنينا خالتي طلق. هي على كل حال غالبه كاين الناس اللي عندهم مرض تاع لازم يعرف les détails، كاين عباد يحبوا يسمعوا الحكايات تاع الناس، كاين عباد ترموا يحبوا يقرعجوا على الناس، يروحوا لدار شرع يقعدوا يسمعوا les affaires تاع الناس. قسما بالله حبكم باش نيماجينيكم كيما دوك في جميع حومه في الجزائر عندنا دوك زوج جارات اللي يوقبوا على كاع واش يصرا في الحومه. هاد الجور تاع الجارات ما تخبي روحي على جاري صاحبي باش ما يشوفنيش. اييه شوفي مروان كش راهو، c'est pas ses habitudes، ماشي موالف يكون مقلق هكذا، نموت ونعرف واش صرا له اليوم. ربيعة ربيعة عيدي لماماك، شوفي مروان كش راهو، يا درا واش صرا لهم في هذيك الدار. بالك صرا له problème برا، بالك دار مع ولاد الحومه، ولا ايه بالك راح يخطب ما قبلولوش، ولا بالك il a eu quelque chose، بالك يا خو كيفاش هم مشنف. شوفي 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 بلاصة واش عنده في الجيب، واش يبان؟ وقيلا paquet دخان، واقيلا بدا الدخان ملي ولا يدور مع وليد سعاد ديك تاع en face، وليدها المحبسي هذاك كريمو. يخ شوفي شو رجليهم مسخين. ربيعة les pieds نموت ونعرف واش به اليوم. ها وخرج سكاش بلا ما نفيق. ها وكي كنت نعيط ربيعة خرجت جارتنا الفوقه، ما نقولش اسمك خلاص، خرجت جارتنا dédicace ليك وكاع العائلة تاعك، parce que يشوفوا les stories تاعي en famille. خرجوا متقدم يعيطوا سلامة راسك سلامة راسك يا جيراني. انا حومتي c'est سكات خرج بلا من. Mais bon ادعوا لنا ادعوا لنا ولا غير ادعوا لنا ادعوا لنا وربي يجيب ساعة الخير. شكرا. وباش نكالمي روحي شوية كومونديت مع عند البادري الساندويتش الواعر، un bon petit cheese. والبادري اللي حلو جديد سيدي يحيى، بالك تقولوا ما جيتش فرحت لكم ولا تبع الفيديو، كنت نستناها تكالما. فاروق بالبركة اخويا وما قدرتش ندخل.